التركيز. طيب أنا بقيت واضح كريستال كلير على أنا محتاج أركز على إيه، شكل النجاح بتاعي إيه، عظيم جدا. تعال بقى ساعة التنفيذ، وهنا بيضيع معظم أصحاب البيزنسز أو البراندات في فكرة لما أجي أنفذ أنا بعمل اللي أنا قلت عليه هعمله، ولا ساعة التنفيذ المونكي برين بيدخل العقل اللي بيفضل يجيب لي 60,000 فكرة أتشتت فيها بيدخل ويشتتني. فالتركيز بفتكر دايما اللعبة اللي كنا بنلعبها زمان، لو منكم حد تاني زي حالاتي يعني، كنا زمان واحنا صغيرين أطفال كده كنا نجيب أي عدسة مكبرة ونقف فيها كده في أي منطقة في أي حتة في البيت فيها شمس، وبعدين نقوم حاطين العدسة دي كده وحاطين تحتها ورقة، ونفضل نظبط العدسة لغاية لما أشعة الشمس تتجمع من خلال العدسة وتنزل على الورقة دي في نقطة صغيرة، ومفيش ثواني صغيرة وتلاقي الأشعة بتاعت الشمس المنتشرة في الكون حوالينا وحرارتها يدوب احنا مستحملينها، يدوب في ثواني تقوم عاملة نار، جزء يعني نار تبدأ تشتعل في الورقة في الحتة اللي ركزنا عليها أشعة الشمس. قدرتك على انك تركز وقت التنفيذ وانت شغال على المهام بتاعتك مهارة أساسية، لو اتزرعت في الدي ان ايه بتاعك عادة، لو نمتها وبقيت بتشتغل عليها واحدة واحدة، مش عايزين نقول تاني ان انت بكرة الصبح هتبقى حد يعني لوزعي في التركيز، حد يعني ما بيضيعش ابدا ولا دقيقة من حياته اللي هو مركز في كل حاجة مظبوط. يعني ممكن الشباب يبقوا يحطوا لكم لينك هنا لاوديو بودكاست تاني كنا بنتكلم فيه على مفهوم مهم جدا خاص بالتركيز، اللي منكم حابب يرجع يسمعه بعد الحلقة دي. لكن قدرتك وانك تنمي تبدأ العادة دي وتبدأ تنميها على انك لما تقول انا هقعد اشتغل، مش لازم تكون بتشتغل 900 سنة ضوئية في اليوم، لكن قدرتك على انك لما تقول ده الوقت اللي انا قررت اقعد اشتغل فيه على البيزنس بتاعي او البراند بتاعي، انا هقعد بتركيز عالي جدا علشان اعمل الحاجات اللي انا وضح لي انها مهمة جدا.